السلام عليكم المشاهدين ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير. اليوم غنشارك معكم واحد جوج الكيكات، وحده بالتفاح وحده عادية بالشكلاط. دابا هنا عندنا الكيكه اللي غنصايبو ديال التفاح هي الاولى. نديرو جوج البيضات، ونديرو واحد الحامضه القشرة ديالها، وعندنا كاس الماء، عندنا كاس الماء. هذه كيكة التفاح. عندنا كاس الماء، وعندنا جوج ساشيات ديال ال vanille، عندنا جوج خمارات، عندنا ثلاثة تفاحات، عندنا كاس الزيت، وعندنا كاس السنيده، وداك حسب، وعندنا شوية الخل، كنديروا شوية الخل. دابا عندنا في ال hachoir كنديروا البيض، نديروا السنيده، ونحكوا ديك الحامضه، نحكوا قشرة الحامض ونطحنوهم، ونديروا الزيت، نزيدوا الماء، نديروا الماء هذيك القشرة الحامض، نديروا هذوك الفانيات جوج تما نديروهم، نديروا جوج فانيات القشرة الحامض والماء. الحامض دابا داك قلت لكم واحد العشق الخل، خل ديال الطياب ديال الماكلة كناكلو، اي خل عندكم الابيض ولا داك الاخر اللي كنخدموا به في الشلاضه بحال بحال. تسمحوا لينا على الروينه. حنا دابا مجموعين عند واحد اختي وغنديرو جوج الكيكات باش نديرو كسكروط. دابا قلت لكم عندنا جوج كيسان، عندنا كاس الزيت وكاس السنيده وكاس الماء. دابا غنطحنو فيهم في ال hachoir، ونخلطو داك الخليط في ال hachoir. هذا دابا غنزيدو الدقيق، وغنزيدو الخميره. هاد ال hachoir كتطحن الكيكه زوينة، كتخلط الكيكه زوينة تبارك الله، كتصايب الكيكه. اليوم نخلطوها وانتم معايا. دابا خلطناها، تقريبا شي 3 الكيسان الطحين، تقريبا 3 الكيسان الطحين وجوج خمارات. واحد شوية الماء طايب، شوية الماء سخون، ماشي طايب طالق السبوله، دافي سخون شوية. الطحين ما نديروش دفعه وحده، عيننا ميزاننا تنشوفوا الكيكه ديالنا شدت في راسها عاد نحبسو. دابا القوام ديال الكيكه هي هذه القوام ديالها. خصتنا نزيدو، الا شفناها شوية باقا جارية نزيدوها شوية طحينه، شوية بالحق واحد المعلقة ولا. ودابا ال moule نكونو دهنينو بالزيت، دهنينو بالزيت ولا الزبدة، ونديرو ليه الطحين. اي moule عندكم ديروا به، اي moule عندكم، ما يكونش عندك ال moule ديال الكيك هذاك اللي متقوب من الوسط، لا، هذا اي moule ديروا فيه، يا داير يا مربع يا طويل، اي moule ديروا فيه هاد الكيكه هذه ديال التفاح. دابا كنشدو التفاح نحيدو ليه القشرة ونقطعوه على حساب، على بحال الهلال، او نديرو به الديكور، حبه تبع وحده تابعه وحده. اللي بغى التفاح بقشرته تا هو كيجي زوين، حنا ما كيبغوش ليا الدراري القشرة، كنحيدو ليه القشرة. ايوا خلوكم معايا حتى نكمل الكيكه. دابا هذه الكيكه الاولى بالتفاح. دابا ملي كنصايبو التفاح كنديرو على شوية القرفه. دابا غنبداو معكم الكيكه ديال الشكلاط، كيكة الشكلاط باللبن. عندنا فيها 3 البيضات، نديرو 3 البيضات، كاس تاع اللبن. اللبن يكون زوين وخاتر، ماشي اللبن يكون جاري ولا، هاد اللبن زوين تبارك الله. كاس تاع السنيده، كاس تاع الزيت. نديرو كلشي في الهاشوار ونطحنوه، نديرو كلشي الخليط كله، البيض، السنيده، اللبن، الزيت، عاد نطحنوه. نديرو واحد جوج عواشق ديال الشكلاط، شكلاط كحل. نطحنوه في الهاشوار، تطحن مزيان، تخلط لينا، نخلطوه. نديرو فيها حتى عشقة الخل، هاد الكيكه نديرو فيها عشقة الخل، كتجي زوينة الكيكه باللبن. في بلاصة داكشي الدانون داكشي كنديرو اللبن. فرص كنكونوا مغربلينه وحاطينه حدانا، دوزينه في الغربال. دابا عندنا جوج خمارات الحلوة، وعندي واحد المشيشه كتلحس ليا هذاك، كتلحس الشكلاط بلاش الشكلاط. هاد المشيشه هنوده. نزيدو لا شفنا الخليط باقي خاصو الطحين نزيدو الطحين، عندنا ميزاننا بحال نشوفو الكيكه شنو خصها، واش نزيدو الطحين ولا نقصو ولا. المول كندهنوه بالزيت ولا بالزبده، وكندهنوه بالطحين، كنرشوه بالطحين. المول اللي عجبكم ديروا فيه هاد الكيكه ماشي مشكل، ماشي مشكل. ال moule كي داير، ال moule اللي عجبكم. هاد ال moule زوين، هاد ال moule كيستحمل العافيه، ما كيخلي كيطيب الكيكه على خاطرها، ما كتحرق، ما كتجي دايرة هاد الكيكه. هاد ال moule زوين هذا. دابا حنا كاينين عند اختي تبارك الله، باقيين الجيران عندهم فيهم الصواب. واحد السيدة جابت عندنا قصريات الكسكسو تبارك الله، تما هما للخير. ملي شافتنا مجموعين عند اختي جابتها عندنا تبارك الله، الصلاة على النبي. قصعه ما نقولش لك، السيدة بازلات جابتها فوق راسها تبارك الله. ايوا تبارك الله عليكم. الكيكه ديالنا مني جبدنا من الفران هي هادي، شوف كي دايرة تبارك الله زوينة. بغيت تسقوها بالقهوة، بغيت تسقوها بالحليب، باش ما بغيتو تسقوها تسقوها. هادي ديال الشكلاط. الكيكات هما هادو ديالنا من جبدنا من الفران، هما هادو تبارك الله جاو كيشهيو، ما شهيناكم. ايوا دركا غادي نحطو اتاي ان شاء الله. هذوك الناس اللي جابوا عندنا جابوا عندنا الغدا، حنا حطينا كسكروط يشربوا معنا اتاي، عاد كيمشيو في حالاتهم الناس تما هما للخير. ايوا هذه الطبيله ديالنا حطيناها. ايوا الكيكه ديالنا كاينه السوينيه، كاين الخبز ديال الفران، كاينه الكيكه ديال التفاح، كاينه الكيكه ديال اللبن الملوي، عندنا الملوي، عندنا الجبن، عندنا الفرماج، عندنا الزيت العود تما الخير، عندنا ال confiture تما هما للخير. ايوا هادي العشية ديالنا هادي. دابا حنا كنمشيو كنتجمعوا عند الوالدة تما عيانه كاينه عند اختي، كنتجمعوا كنتفرقوا على بزاز كاع، ما كنسخاو نجيو والله، كندوزو السيمانة وكنجيو على بزاز. ايوا تبارك الله عليكم. واللي عنده والديه يتهلا فيهم، واللي عنده وليداتو يتهلا فيهم، ويديروا الخاطر مع وليداتكم. ايوا تبارك الله عليكم. شاركت معكم هاد العشية، هاد العشيوه. ايه والله يخلي لكم معز عليكم. تبارك الله مع هاد البرد اللي حطيتيه يمشي، اللي طيبتيه تبارك الله. كسكسو هو اللي كي تبارك الله. الكيكه بنتي غتوريكم الكيكه كيفاش جات تاع اللبن، هادي الكيكه باللبن والشوكولاط. ما نقولش لكم اللي ما عمرو دارها يجربها، زوينة تبارك الله، كتجي زوينة تبارك الله. كنديروها نرشوا عليها هذيك vermicelle، الشوكولاط vermicelle كندوزوه عليها من الفوق.